يقول لو اني اني كان مو انت انت، ولو انت انت كان مو اني اني. الله خاب دنشيب، انت وين؟ هاي السوالف وين؟ هاي السوالف مال المثقفين، مو اني وانت. هذا مال المثقفين، لا مو مالنا انا وياك. السلام عليكم، وياكم اخوكم يوسف من قناة جحدر. بشرفك هو هذا اسم؟ يعني كل هاي الاسامي وكل اختاريت هذا الاسم. اخوان، انتم جاي تتابعون المقطع، انا اسف نسيت، اخذني الواس شويه، يلا اسف اسف. ايه يا اخوان، شلونكم؟ شكو ماكو؟ الله شاهد مشتاق لكم، يعني من مشتاق لكم، هم شخصيا يتابعون القناة ومتفاعلين وياي، بس ايش بيكم؟ خلوني احس نفسي مشهور. وهاي صدق عيد مبارك، عيد سعيد علينا وعلى كل المسلمين ان شاء الله. على العموم رجعت لكم مقطع جديد بعد غياب عديد وغياب بسيط. تشبيك شو حالة نفسية عندك؟ على العموم اليوم نشوف مقاطع التيك تيك، بما انه من زمان ما شايفين مقاطع التيك تيك ومن زمان ما حاكين عليهم حكي حلو حلو. حلو حلو، زين، ال decoration ماله حلو. نتنمر عليهم شوية، لا اخوان، قصدي يعني ننتقد محتواهم اكيد، ومنها نغلط عليهم شوية، اسف بعد ما اعيده. ف okay، قبل لا نبدا المقطع، اي شخص وصل لهاي اللحظة من المقطع، اطلب اخوي مني الكم انه يدز هذا المقطع لاي شخص مثل اخوه او صديقه، وقل له خلي يشوف دقيقتين من المقطع، اذا ما عجبه المقطع شو يسوي؟ خليه يسوي. فهذا كان طلبي لكم، خلونا like، اشتركوا بالقناه اذا ما مشتركين، ما ابغى شيء نوصل 927 مليون مشترك، فاشترك يلا. وبس، خلينا نشوف اول مقطع. ونظرة عينه خلتني بخماسي في أسباب يجن جنوني غير شكلي. اخويا سالمين، هو وين الجسم؟ ما دا اشوفه، هو غير كأنك زينب بنت الديوانية. زين بعد خيك، يعني مثلا انت اذا تنزلين مقطع الجسم يعني شنو المطلوب من عندنا؟ يعني شو تريدين؟ وغير كأنك بنين الموسوي. اخويا بنين، لا اخويا بنين، مو قصدي عليك، نشاقه صديق كذي. نداء لكل الامهات والاباء، ربوا اطفالكم. اطفالكم جاي اثنين. لا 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 لا. وياي شيني هاي باع الكعبة. اخوان، شو اسمه؟ ها خليكم ويا المقطع الثاني. اي وياي انت حلو، اسمك حلو. تروح للسينما؟ هنا مكان قريب. حلو، هنا كاتب هو من السماوة. زين صدق اخوان، هي السماوة شو وقت بيها هيك حلوين؟ لا العشاقة اللي من السماوة، اخوان قللوا الغلط والسب والشتامة. انا مو قصدي هيك، بيك تفتهمني غلط، الله يا الله مو قصدي هيك، يعني شوية قلل الغلط والسب، يعني افتهمني اول شيء. اني قصدي يعني من شو وقت بيها ناس تتشبه بالنساء، اي لازم تفتهمني اول شيء، بعدين يعني تبدي تستلمني. الله يا الله صديق كذب. انه بعد التعليق كاتب لو وين اكو واحد يصعد للسطح بالصيف. يا اخي شو عليك انت؟ يمكن مشغول الولد، مبين عليه ما شاء الله يطلع شو اسمه، مبين عليه مشغول اليوم كله يشتغل، والله خطيه مبين عليه التعب، التعب ده يبين عليه، مبين يتعب كلش اليوم كله يشتغل، خطيه سودة علي والله، والله ضجت عليك والله، الله يساعدك. اي يابا نوب لابس ملابس مدريد، هم هذول المدريديين، وين اكو واحد صاحي يشجع الريال؟ والله يا الله. والله خي حقك، هو غير ما عندنا. لا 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 لا. عايش بيكم اخوان، قصدي عليه فلوس، بس يعني صراحة انت تستحقين جائزة افضل صانع محتوى طايح حظه، يعني هنا الساعة ب100,000. شيني هاي ام اللون انت؟ هاي ايش بيكم اخوان؟ هي قصد التداول. الله يا الله خويا، نصيحة من عندي، يعني من تنزلين مقطع كثري التفاصيل، يعني لين تدرين احنا الشعب فيطي وياي نوب اني نيت يا الله. يلا اخوان هسه احنا شو علينا؟ المهم هنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى مقطع اليوم عجبكم، ولاي شخص وصل هاي اللحظة فاشكرك كلش هواية، وحاب ابوسك من قصتك، وحاب اكافئك انه انطيك قونية معجون، شنو، قوطية معجون ابو الالف، اهم شيء التونسة الاصلي حتى ما تكون غشنة. ومثل ما قلت لكم اشتركوا بالقناة، ما بقى شيء نوصل 972، لا، 27 مليون مشترك، فاشترك. وكان وياكم اخوكم يوسف، ويلا تشاو. ਕਾਲਾ।